نسمع على من خلال قارئ ومؤذن العتبة الحسينية المقدسة الحاج أسامة الكربلائي أنا وأنتم، وأتمنى من الجميع أن ننصت لكلام الله تعالى حتى نحصل على رحمته بعد أن تسمعوا الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في